السلام عليكم أصدقائي الطلبة. إذا دائما مع لي نومبر غيال، وفي هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نديرو بعض لي غومارك على لا بورن سوبيريور اللي هما دي غومارك مهمين بزاف. فلهذا نلاحظكم ركزوا معايا مزيان باش غتحتاجوهم في التمارين. يعني أهم الحوايج اللي نحتاج مع لا بورن سوبيريور. أول حاجة واحد الملاحظة غادي نديروها مهمة، واللي هي واحد المبرهنة سميتها تيوريم دو لا بورن سوبيريور. فتيوريم نسجلها هنا، théorème, théorème de la borne supérieure. شنو كتقول هاد التيوريم de la borne supérieure؟ ففي لي زيكزيرسيس مثلا كيعطيوك اون بارتي ا دو ار، ياك عندك واحد لا بارتي كيلكونك ا est une partie de r، وغادي يقولوا لنا مونطري بعدا بان ا ادمي اون بورن سوبيريور. لحقاش ديجا قلنا في الفيديو اللي داز، فمني كيعطيوني واحد لا بارتي ا فممكن يكون هاد لا بارتي ادمي اون بورن سوبيريور وممكن ما يكونش عندها. كذلك لا بورن انفيريور، ممكن تكون لا بورن انفيريور اكزيست، ممكن تكون نيكزيست با. صافي. الوغ باش نمونطريو حنا في ليكزيرسيس بان ا ادمي اون بورن سوبيريور كنابليكيو هاد التيوريم دو لا بورن سوبيريور. شنو كتقول هاد التيوريم؟ سي ا الا كانت هاد ا نون فيد، اون بارتي نون فيد، ياك هذا الشرط الاول، وتكون ا كي دايره ماجوري. ديجا شفنا في الفيديو اللي داز شنو المعنى ديال ماجوري. ماجوري ça veut dire a admis au moins un majoron dans R. شنو هو المعنى ديال ان ماجورون؟ مثلا الا مونطريت pour tout A appartient à A on a A inférieur égal مثلا واحد ان غران M مع M بطبيعه الحال appartient à R. فإلا مونطريت هادشي، إلا مونطريت بأنه pour tout A appartient à A كيف ما بغى يكون A من A، فA دائما أصغر من أو يساوي M، فM شنو كيتسمى M؟ est un majoron de A. هاد M هاد غران M كيتسمى ماجورون ديال من دو A. وإلا كان A un majoron de A ça veut dire A c'est une partie majorée. لحقاش شنو المعنى ديال ماجوري؟ يعني A عندها او موان على الاقل ان ماجور، على الاقل يقدر يكون واحد، يقدر يكون جوج، ثلاثه الى اخره بزاف. دونك التيوريم دو لا بورن سوبيريور الا استطعت تمونطري بلي ا نون فيد و ا مالا ماجوري، فهذا كيعني اوتوماتيكمون ا ادمي اون بورن سوبيريور، ادمي اون بورن سوبيريور. صافي. دونك هذه هي التيوريم، فهي واضحه كنظن. هادشي اللي خصنا نديروه في لي زيكزيرسيس. اذا في ليكزيرسيس منين نقول لي مونطري بان اون بارتي دو ار كيلكونك ادمي اون بورن سوبيريور، فكنابليكيو هاد التيوريم. خصنا نمونطريو بان هاد لا بارتي نون فيد اي ماجوري. ندوزو دابا واحد الحوايج اخرين مهمين، دائما ملاحظات اللي غادي نحتاجوهم. فمثلا الا خديت اون بارتي دو ار، مثلا الا خديت هاد لا بارتي هادي، مثلا ناخدو لا بارتي مثلا موان لانفيني، ياك هادي هي لا بارتي ا، اون بارتي دو ار موان لانفيني مثلا جوسكا 2. اول حاجه نسولكم هاد لا بارتي ا واش عندها ان بلو غران اليمون؟ راه باين لو بلو غران اليمون دو ا شكون هو؟ سي 2. علاش؟ اول حاجه ملي كيسولني في ليكزيرسيس على لو بلو غران اليمون، اول حاجه خصو يكون كينتمي ل اصلا حنا 2 مالو 2 ابارتي ا هذا الشرط الاول. الشرط الثاني خصو يكون لو بلو غران اليمون خصو يكون ان ماجورون دو ا. هذه حتى هي حاجه مهمه خصنا نعقل عليها. لو بلو غران اليمون سيل اكزيست، اذا كان راه سي ان ماجورون دو ا، وحتى لو بلو بوتي اليمون سيل اكزيست سي ان مينورون دو ا. دونك اول حاجه باش يكون مادام 2 سي ان بلو غران اليمون دو ا، علاش؟ باسكو 2 ابارتي ا خصو بدا يكون كينتمي ل ا. ثاني حاجه 2 سي ان ماجورون دو ا، شنو المعنى ديالها؟ ça veut dire pour tout A appartient à A، خذ أي عنصر A كينتمي ل A يعني من موان لانفيني 2، ف A inférieur égal à 2. Donc le plus grand élément de A c'est 2. Maintenant
غادي نشوفوا لا بورن سوبيريور دو ا ياك لا بورن سوبيريور دو ا بطبيعه الحال دون ار. حنا في لو كور شنو قلنا؟ الا كانت لا بورن سوبيريور دو ا دون ار اكزيست يعني كاينه، شنو غادي تكون؟ سي لو بلو بوتي élément ديال من de l'ensemble des majorons d'OA dans R. Donc, c'est le plus petit élément. Je connais l'ensemble des majorons d'OA dans R. Les majorons ديال هاد la partie A فهما اللي جايين من جوج الفوق، يعني من 2 بلس لانفيني. ها هي باينه. خذ اي عنصر كيف ما بغى يكون كينتمي للمجال 2 بلس لانفيني، فاي عنصر ا كينتمي للموال لانفيني 2 فهو صغر من هذا. مثلا خدينا 3، اي عنصر ها هي مثلا ناخذ 3 2 ا ابارتيان ا ا ان في ايغال 3 دونك 3 سي ان ماجورون دو ا. ها هو 3 راه كاين هنا. بطبيعه الحال خذ اي عنصر هنايا، اي عنصر كاين هنايا سي ان ماجورون دو ا، سي ان ماجورون دو ا. فوالا. شكون هو لو بلو بوتي اليمون؟ شكون هو الصغير ديال هادو كاملين؟ هو 2. دونك شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان لا بورن سوبيريور دو ا دون ار سي 2 و لو بلو غران اليمون دو ا دون ار حتى هو سي 2. دونك لو بلو غران اليمون لا بورن سوبيريور متساويين. دونك شنو يمكننا نقولوا كملاحظه؟ فالملاحظه اللي غادي نقولوها، الملاحظه الاولى، الا كانت عندك اون بارتي ا دو ار، عندك واحد لا بارتي ا دو ار، الا كانت ا مالا admis un plus grand élément، عندها un plus grand élément. بطبيعة الحال لو بلو غران اليمون دو ا راه كينتمي ل ا، وفي نفس الوقت سي ان ماجورون دو ا. مزيان. الوغ كيما شفنا في هذا المثال، ففي هذه الحالة هذه هاد ا ادمي اون بورن سوبيريور، غادي يكون عندها اون بورن سوبيريور. ادمي اون بورن سوبيريور كيما شفتوا في المثال. لقينا في المثال لقينا البلو غران اليمون دو ا هو 2، في نفس الوقت لقينا لا بورن سوبيريور دو ا هي 2. الوغ في هذه الحالة ا ادمي اون بورن سوبيريور اي هاد لا بورن سوبيريور دو ا دون ار غادي تكون كتساوي لو بلو غران اليمون دو ا. صافي. دونك هذه ملاحظة مهمة. إلا كانت ا ادمي ان بلو غران اليمون، دونك ا راه عندها اون بورن سوبيريور، ولا بورن سوبيريور دو ا غتكون هي نفسها لو بلو غران اليمون دو ا. هذه كملاحظة أولى. من خلال هذه الملاحظة الأولى نقدر نستنتج ملاحظة ثانية. الملاحظة الثانية اللي نقدر نستنتجها، فاشنو كتلاحظوا على حساب الحالة الأولى؟ فملي كيكون انت عندك اون بارتي ا دو ار كيلكونك، حنا نقولوا هاد ا يعني ادمي اون بون سوبر، عندها واحد لا بون سوبيريور. فعندك دو شوز، اما غادي تكون لا بورن سوبيريور دو ا دون ار ابارتيان ا ا، اما غتكون كتنتمي ل ا يعني لداخل جايه في ا، يعني ولا كانت جايه في ا يعني لا بورن سوبيريور هو البلو غران اليمون. اصلا البلو غران اليمون راه كينتمي ل ا، ولا كان البلو غران اليمون كينتمي ل ا دونك حتى لا بورن سوبيريور كتنتمي ل ا. دونك هذه حاله. والحاله الثانيه يمكن لا بورن سوبيريور ما تجيش في ا، لا تنتمي الى ا. دونك عندنا دو كا. لا بورن سوبيريور دو ا دون اس سيل اكزيست، الا كانت فيها دو شوز، اما غتكون ابارتيان ا ا، اما نابارتيان با ا ا. بطبيعه الحال الا كانت لا بورن سوبيريور دو ا دون ار ابارتيان ا ا، فكيعني بان لا بورن سوبيريور كتساوي لو بلو غران اليمون دو ا. دونك هذه هي الملاحظه يعني الثانيه. دونك سي ا ادمي اون بورن سوبيريور، يعني عندها واحد لا بورن سوبيريور، une borne supérieure dans R. Alors, deux choses. Alors, la borne supérieure de A dans R, إما غادي تكون appartient à A، ou la borne supérieure de A dans R ما غاديش تكون n'appartient pas à A. ملاحظة أخيرة هي الثالثة. دائما عندي A une partie de R، وغادي ناخذ مثلا un élément quelconque نسميوه M صغيرة appartient à R، ان غير. بغينا نمونطريو بان ام صغيره، بغينا نمونطريو مثلا باللي ام صغيره اي لا بورن سوبيريور دو ا دون. بطبيعه الحال الا كانت ا ادمي اون بورن سوبيريور، حنا غادي نفترضوا على حسب التيوريم دو لا بورن سوبيريور
بان A non vide est majoré. بما ان A non vide est majoré donc A admet une borne supérieure. وبغينا نمونطريو مثلا في شي اكزرسيس بان هاد ام هاد العدد الحقيقي ام بي ام هو لا بورن سوبيريور دو ا دون ار. لا بورن سوبيريور دو ا دون ار مالها؟ اول حاجه سي ان ماجورون دو ا في لو كور. لا بورن سوبيريور دو ا دون ار سي ليكزيست سي لو بلو بوتي ماجورون دو ا دون ار. يعني لا بورن سوبيريور سي ان ماجورون هو في نفس الوقت الصغير ديالهم. بمعنى باش تمونطري بان ام هو لا بورن سوبيريور دو ا دون ار خصك تبدا تمونطري باللي ام ان ماجورون دو ا. شنو المعنى ديالها؟ خصك تمونطري باللي ام ان ماجورون دو ا. هذه اول حاجه. وخصنا نبرهنوا ايضا باللي مالو ام اي لو بلي بوتي ماجورون دو ا دون ار. دونك هادو هما دو شوز اللي خصك تمونطريهم. خصك تمونطري باللي ام ان ماجورون دو ا دون ار، نزيدو هنايا دون ار دون ار، ونمونطريو باللي ام سي لو بلو بوتي اليمون او لو بلو بوتي ماجورون دو ا دون ار. نكتبوها دابا، يعني هاد الكتابه هادي نكتبوها ماتيماتيكمون. خصنا نمونطريو باللي بعدا ام ان ماجورون دو ا دون ار، بمعنى خصنا نمونطريو بانه pour tout a appartient à a on a a inférieur égal à m. الا مونطريت هادي دونك ام سي ان ماجورون دو ا. خصنا نمونطريو بانه pour tout m appartient à r. انا غنكتب هنا وغادي نشرح لكم شنو بغيت نقصد. بين قوسين pour tout a appartient à a avec a inférieur égal à m implique بلي m صغيره inférieur égal m كبير. دونك نشرحوا هادشي. اذا اول شرط خصنا نمونطريو باللي ام صغيره اي ان ماجورون دو ا دون ار. شنو المعنى ام صغيره ان ماجورون دو ا دون ار؟ سا فو دير بور تو ا ابارتي ا وان ا انفيريور ايكال ا ام. دونك هذه الاولى راها واضحه. ثاني حاجه خصك تمونطري باللي ام هو لو بلو بوتي ماجورون دو ا دون ار، يعني ام صغيره فهو اصغر من اي ماجورون ديال ا دون ار. دونك شنو كتبنا في الاول؟ بور تو ام ابارتي ا سي بور تو ا ابارتي ا وان ا انفيريور ايكال ا ام. هذا الافتراض. pour tout A appartient à A avec A inférieur égal à M يعني M كبيرة، M كبيرة حتى هو سي ان ماجورون دو A. صافي. هذا الافتراض هذا فكيعني باللي M كبيرة مالو ماجورون دو A دون R. علاش؟ لأنه pour tout A appartient à A وأن A inférieur égal à M. يعني بطريقة أخرى خذ أي M كينتمي ل R إلا كان M ان ماجورون دو A دون R فشنو كيعني هذا؟ كيعني باللي M صغيرة صغار من M كبيرة. M صغيرة سي ان ماجورون حتى M كبيرة سي ان ماجورون، ولكن M صغيرة صغار من M كبيرة. بمعنى M صغيرة سي لو بلو بوتي ماجورون دو A دون R. وبالتالي بعد ما استطعنا إلى منفرط على هادو بجوج فكيعني باللي هاد لو ريال M سي لا بورن سوبيريور دو A دون R. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الملاحظات اللي هما مهمين واللي غادي يعاونوكم بطبيعه الحال في التمارين ديال لي بون سوبيريور. دونك نتلاقاو في فيديو اخر وبالضبط مع التمارين ديال هاد لي بون سوبيريور لا بورن انفيريور. اذا شكرا لكم على المتابعه والى اللقاء.